الهيكب، ايوه زي ما سمعت كده، الزقطة. الهيكب قد يبان ان الموضوع تافه. هو فعلا هو في بعض الديفرنشال دايجنوزس منها تافه. ولكن الموضوع ده قد تنقذ حياة بيشنت من سيريس باثولوجي ممكن يكون عند البيشنت. وانا شخصيا اعرف بيشنت من عيلتنا وكده عنده كف، بتيجي بعد ما ياخد اي ادويه في الدنيا بيجيله كف. الكف بتاع بيجيله هيكب، بيجيله سقطه، بتبقى مستفزه بشكل لا يمكن تخيله. حاول تتخيل بيشنت مش قادر ينام مستمر 24 ساعه بسبب الهيكب. بتيجي معاه لو خد اي حبايه لمده اسبوعين او 3، ما بترتاحش الا لوحدها كده، ما تفهمش ايه السبب. لكن باذن الله هقول لك على differential diagnosis، هقول لك على انفستيجيشنز معينه، هقول لك على مانوفرز تعملها عشان تستوب الهيكب، وفي النهايه هقول لك على ميديكيشن هقول لك عليها هتساعدك جدا في ان الهيكب دي تعمل. والحمد لله بفضل الله لما عرفت الهيكب وعرفت الموضوع ده واديت الميديكال تريتمنت ليه الحد اللي في عيلتنا اللي كان بيواجه، اللي خلاني ابحث اصلا في الموضوع كان الحد في العيله يعني، واديته الميديكال تريتمنت ارتاح تماما سبحان الله. ف... فباذن الله خليك بس معايا. اهم حاجه انك تعالج الايتيولوجي، دي حاجه خلصانين منها، مش تعالج كده ميديكيشن وخلاص، عالج الايتيولوجي. ايه اللي عمل هيكب؟ بص يا سيدي، بيقول لك امتى تقلق اصلا من الهيكب. يعني كلنا لو اي حد جاله هيكب يقلق؟ لا، الهيكب تقلق منها لو اكتر من 48 ساعه. واحد جاله هيكب اكتر من يومين مستمره، ده ساعتها تقلق. ايه الديفرنشال دايجنوزس؟ الديفرنشال دايجنوزس بيقول لك تخيل الجسم من فوق لتحت. ايه اول حاجه فوق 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 الدماغ؟ السي ان اس. ما هو عندك الهيكب بيحصل اصلا ازاي؟ السنتر بيبعت نيرف، النيرف بيبعته للدايفرام، الدايفرام بينقبض، الهيكب بتحصل. بس ده سنتر وده نيرف وده مصل. السنتر فوق، ايه اللي ممكن يكون في السنتر فوق؟ مش ممكن يكون في مثلا تيومر عمال يستفز، كومبريسنج الهيكب سنتر، عمال يستفز انه يبعت امبلس تعمل هيكب؟ ممكن. شفت انت ممكن تسيف حياة بيشنت ازاي؟ هي حاجات رير بس ستيل لازم تعمل لها اكسكلود. مش ممكن يبقى في انفلاميشن عمال يستفز السنتر، التهاب وتجمع ميه وتجمع اديمه وكلام من ده. عندك المننجايتس والانسفلايتس، وهتلاقي عندك بقيه السيمتومز بقى، هتلاقي عندك النيك ريجيديتي والفيفر والكلام الحلو ده كله. سيبنا من السي ان اس. النيرف، ايه اللي ممكن يحصل في النيرف؟ مش عندك الدايابيتك نيوروباثي؟ انا بقول انا بطلع السقف في التي اتش. دايابيتك نيوروباثي. التهاب في العصب ده مش ممكن يقعد يبعت امبلس هاي؟ عندك المالتيبل سكليروزس، اوتو اميون انفلاميشن. عندك ايه تاني مثلا؟ اي حاجه عامله نيرف كومبريشن، اي حاجه ضغطه على النيرف، حاجه زي التيومر، حاجه زي الليمفنود، كل ده ممكن يضغط على النيرف. فهمتوا قصدي؟ طب المصل، اللي ممكن يحصل مايوسايتس، التهاب في العضله عماله تنقبض كل شويه. ممكن حاجه عماله تعمل لها irritating من تحت، من الابدومين من تحت، حاجه زي التنس اسايتس. حاجه زي واحد كان عامل عمليه من اسبوع او 2 بوست لابروسكوبي. واحد عنده ايه مثلا؟ ابدومينال تيومرز. ابدومينال تيومرز ضغطه على الضيفان من تحت، دي المصل. ماشي. برضك مين اللي داخل ومخترق الدايفرام من هنا؟ الاسوفيجس. فبيقول لك ان الجيرد كمان ليه ريليشن بالمصل بتاعت الدايفرام، ممكن هو كمان يعمل لك هيكب. ودي واحده من اشهر، خلينا نعلمها كده، الجيرد واحده من اشهر الحاجات اللي بيكون اللي بتسبب الهيكب. ده الموست كومن بالمناسبه، الموست كومن.
هل في حاجة تانية ممكن تأثر؟ الالكترولايت ديستربنس بيأثر على المسل فانكشن فممكن يعمل لها irritation. ايه اشهر الكترولايت ديستربنس بيحصل؟ اليوريميا، عيانين اللي عندهم كدني. ودي على فكرة كنت شفت بيشنت كانت بنت 30 سنة كان عندها كدني كرونيك كدني ديزيز، بيجي لها هيكب كل شوية. كنت سألت الدكتور الكلى فيها، قال لي اليوريميا بتستفز الدايفرام بشكل بشع، واصلا قال لي ان البيشنت دي مش متعذبه في حياتها الا من موضوع الهيكب ده مضايقها في حياتها بشكل اكتر من موضوع الكدني فيلير ده يعني. موضوع اليوريميا تمام، فلازم تطمن على الكدني. وده برضك موضوع من المواضيع المهمه واللي لازم تطمن عليه. يعني قبل ما تطمن على السي ان اس والكلام ده كله، احنا عملنا الجرد اطمنا عليه، اطمن على اليوريميا، اطمن على الكدني فانكشن. ممكن يكون ايرلي ساين لكدني فيلير، ايرلي ساين ان البيشنت يجي له هيك. في حاجات تانية الدراجز ده زي بتاع العيله بتاعنا اللي بقول لك عليه، كان بياخد اي ادويه في الدنيا سبيشال الانتيبيوتكس كانت بتخلي الهيكب ما بتسيبوش لحظه. دراجز والتوكسين لدرجه ان هو ممكن يقعد يستحمل نفسه تعبان بمده طويله لدرجه ان هو خايف ياخد اي حبايه. انت فاهم ازاي؟ حتى الماسل ريلاكسنت اللي بياخده بيعمل له هيكب. ماسل ريلاكسنت يعني لو خدت الدايفرام هيهدى، برضه بيعمل له هيكب. فاهمين ازاي؟ خامسا واخيرا موضوع الهستيريكال، واحد بيمثل ان هو عنده هيكب بس هو ما عندوش هيكب. دول اشهر 3 حاجات. هل في مانوفرز توقف الكلام ده؟ يعني مانوفرز تعملها كده في البيت، واحد جاله هيكب مثلا مش سايبها بقاله نص ساعه بقاله ساعه، هل يعمل حاجه؟ ولا قبل ما اختلف يقول لك يقول لك ممكن تكتم نفسك من 30 ثانيه ل 50 ثانيه على قد ما تقدر تكتم الحاجات دي بيقول لك بتعمل ريست كده للديافرام، بتعمل ريست للامبلس، بتخلي الدنيا ايه اكنك عملت ريستارت كده للجهاز بتاعك. عندك موضوع الاكسرسايز برضه السمباثيك ستيميوليشن، ده من الحاجات اللي بتهولد الهيكب، على اساس ان الهيكب واحده من الجي اي تي مانيفستيشنز يعني. واحد يقول لك اشرب ميه ساقعه drink cold water. الكلام ده ممكن يبان تافه، بس الكلام ده مبني على ريسيرش. بيمسكوا جروبز عندهم هيكب او بيعملوا لهم اندكشن للهيكب ويبداوا يلاحظوا تاثير الحاجات ديت على الهيكب ذات نفسها. عندك بيقول لك بايت ليمونز، ممكن تقعد تعصر في ليمونه والحاجات ديت بتؤثر برضه. واحد يقول لك بريس ان باج، هات كيس كده ولا بتاع ورق كده ولا اي حاجه اقعد انفخ فيها، الحاجات النفخ ده بيشغل الدايفرام، بيعمل له ريست، بيعمل له ستارت برضه. طيب بالنسبه للميديكيشن التريتمنت زي ما قلت لك، تريت الايتيولوجي، عالج الكوز وانت هتعالج الحاله. طيب هل في حاجات مساعده بالاضافه للايتيولوجي؟ بقول لك ادي الماسل ريلاكسنت، لان البيشنت بيكون جاله شد عضلي قوي جدا بسبب الدايفرام اللي عمال يروح ويجي ده. وفي بقى دواء خلينا نكتبه لوحده هنا كده، دواء كمان بيشتغل على السنتر ذات نفسه بتاع الهيكب، بيعمل له انهبيتوري افكت، يوقف الهيكب تماما. وده الدواء اللي ساعد الحد في العيله بتاعنا زي ما قلت لك، اللي هو الكاربامازيبين، دواء نيورون بيشتغل على الاعصاب، بيشتغل على السي ان اس سنتر، بيعمل له انهبيشن، بيوقفه تماما. سبحان الله، خد الدواء بعدها بيوم الدنيا كانت واقفه الحمد لله. الكاربامازيبين عندك دواء في مصر زي النيوازين، بتديله مثلا نص قرص او قرص كامل قبل ما ينام، على حسب بقى الكيس يعني، على حسب الهيكب والسيفيرتي بتاعتها، قبل النوم لمدة 5 أيام بس، أو لمدة أسبوع، أو لحد ما الهيكب تختفي. بيكون دواء جميل جدا، بس ما تكترش منه، عشان هو مش بس بيعمل انهبيشن للهيكب سنتر، بيعمل لو كترت منه هيبدأ يدوخك، هتبدأ تحس انك ماشي مهبط الكلام ده. عارفين الجابابنتين اللي هو الجابتن، الدواء بتاع المهدئ بتاع الأعصاب؟ الجابتن أقوى من ضمة واحد، يعني الجابتن 10 أضعاف الدواء ده. الدواء ده خفيف، بيشتغل على السنترز الخفيفة زي دي، مفيش منه أذى ومفيش منه أي حاجة لو أنت خدته لمدة قصيرة، يعني مدة أيام بسيطة، أسبوع، كلام من ده، بإذن الله مش هيحصل لك حاجة. كاربامازيبين. يلا بس كده.